السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نوجد معكم واحد flan كيوجد في 10 دقائق، وقته عادي، وقت الصهد تبارك الله الحرارة كاينه. عندنا الكراميل، عندنا كاس سنيده اللي كندوبوه في كاسرونه كنخويوه في ال moule ديالنا، وعندنا كوكيز الشوكولا كنغمسوه في القهوة وكنستفوه في ال moule، كنستفوه كامل كما كتشوفوا. كنغمسو كوكيز، نغمسوه مزيان ونحاولوا ما يتهرس لينا باش يعطينا ديكور زين. وعندنا اطرو ديال الحليب، عندنا اطرو ديال الحليب، وعندنا جوج ساشيات ديال ال flan vanille كما كتشوفوا. كنحركوهم مزيان، كنديروهم فوق النار حتى كيغلى لينا ال flan ديالنا كما كتشوفوا. كنضيفوا ليه الحليب الاخر، من بعد ما كيغلى كيبرد شي شوية كنخويوه فوق الكوكيز اللي درنا في الاول، غير بشوية باش ما يطلعش لينا داك الكوكيز اللي فوق، باش يبقى شاد بلاصتو مزيان. ومن بعد كنحطوه في الثلاجة مده ساعتين اولا 3 السوايع حتى كيشد لينا مزيان، وتنقدموه بالصحة والراحة. الى الفيديو القادم ان شاء الله.